اللهم لك الحمد بالمحامد كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، ولك الشكر على آلائك كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. لك الحمد في السراء والضراء، لك الحمد في الشدة والرخاء، لك الحمد في اليسر والعسر، لك الحمد في الحالين، ولك الشكر في الدارين. اللهم لك الحمد حمداً كثيراً طيباً مباركاً فيه. لك الحمد كما خلقتنا، لك الحمد كما رزقتنا، لك الحمد كما هديتنا، ولك الحمد كما عبدتنا، ولك الحمد كما أمنتنا. كنا ضعفاء فقويتنا، كنا جوعا فأطعمتنا، كنا فقراء فأغنيتنا، كنا لا شيء فجعلتنا خلقاً سويا. المنة لك والفضل لك. نعترف بآلائك ونقر بأن ما بنا من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك. اللهم صل على محمد ما صام الصائمون، وصل على محمد ما قام القائمون، وصل عليه ما صلى المصلون. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا. أنت الحي الذي لا يموت، أنت الحي الذي لا يموت، والجن والإنس يموتون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق والتوفيق والتسديد إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك. وفقه وولي عهده الأمين لما فيه صلاح البلاد والعباد، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم احفظ أمننا في مملكتنا وفي خليجنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أمن مملكتنا وخليجنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بسوء فاجعل السوء عليه، ومن أرادنا بمكر فاجعل المكر يحيط به من كل جانب. اللهم من أرادنا بسوء فاجعل السوء به ألحق وأمحق. اللهم رد عنا كيد الكائدين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين وعدوان المعتدين وتربص المتربصين وعين العائنين وسحر الساحرين يا رب العالمين. اللهم ارحم في هذه الدنيا غربتنا، اللهم ارحم في هذه الدنيا غربتنا، وفي القبور وحشتنا، وبين يديك يوم القيامة ذل وقوفنا. يمن كتابنا ويسر حسابنا، وثبت على الصراط أقدامنا، واجعل الريان في الجنة بابنا، والمصطفى صلى الله عليه وسلم شفيعنا، وأسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم إنا نشكو إليك ما لا يخفى عليك.
اللهم إنا نشكو إليك ما لا يخفى عليك، ونسألك ما لا يعسر عليك، بأيد ممتدة بالضراعة إليك، وقلوب تؤمن بك وتتوكل عليك، وذل ظاهر بين يديك. اللهم اجعلنا بالعروة الوثقى من المعتصمين، اللهم اجعلنا بالعروة الوثقى من المعتصمين، وألهمنا من الرشد ما يجعلنا من الراشدين، وألهمنا من الرشد ما يجعلنا من الراشدين، ومن خشيتك ما يبلغنا مكانة المتقين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علم الخائفين منك، وخوف العالمين بك، ويقين المتوكلين عليك، وتوكل الموقنين بك، وإنابة المخبتين إليك، وإخبات المنيبين لك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أنزل عاجل الرحمة على عبادك المرضى، اللهم أنزل على عبادك المرضى عاجل الرحمة. اللهم اشف أبدانهم، اللهم أعلها إلى العافية، واجعل محل الداء دواء، ومكان السقم شفاء يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.